السلام عليكم البنات. هذه لا دوزيام بارتي تاع لا فيديو. اللي ما شافش لا بروميير بارتي كاين صوالح اخرين شريتهم تقاسمتهم معاكم يروح يشوفها. دونك لا دوزيام بارتي ديرنييرمون هاد لي بيجو ما شريتهمش، راني نحكي لكم على دي بيجو اللي شريتهم. كاين هادوك تاع اللي وريتهم لكم تاع القنفوت شريتهم العام اللي فات. غير بغيت نتقاسم معاكم البراسلي كيفاه صراله. لي دوزيام شريتهم صافي 2 موا، وهادو شريتهم ديرنييرمون. وهاد لي بوكل شريتهم تانيك صافي 6 موا هادو وحدهم، وراني متقاسمتهم معاكم افون. دونك ديرنييرمون حتى هاد لاباريور قلت لكم ديت عليه اون غورميت تاع طابيدور، تلاقيت فيها ان ديفو. لو بروميير جور انغاجيت فيها، من بعد بانت لي بلي غادي تفتت لي، وليت عنده نقص لي منها. مالغري كو ميم واحد 10 جور ولا 2 سيمين ملي ديتها عليه مي نقص لي منها. هاد لو جيست انا ما عجبنيش بيسكو هو ديجا يبيع لاكاس وما لبستهاش. ديتها لبستها يا ربي 2 فوا وحطيتها. دونك رديتها لها، قال علي واحد 6000 دينار، قال لي نديها عليك 8000 وحسبها لي 8500. وتوجور ما بايحه لي جديده، بايحه لي اوكازيون. قلت ما عليش، تلاقيت هاد لابارور قلت تستاهل. هاد لابارور سوبر لوكس، راح يدير لو 1 مليون 100 للغرام. تلاقيتها حاطها 8500. قلت ندي حاجه شابه وتاع الدوام تاع كل يوم نلبسها كل يوم، كو ندي حاجه اللي تقعد تفتت في يدي بحر عليها. دونك بدلت، جبت هاد لابارور. هذه فيها اون شان تاع طاليان وفيها لا غورميت تاعها. تلاقيت عندها هاد لي بوكل، ماشي هادو شريتهم العام اللي فات. تلاقيت عندهم هاد لي بوكل بريسك يشبهوا لابارور، ديتهم معاها. دونك لابارور فيها 19، ماشي لابارور، لا شين اي لا غورميت فيها 19 غرام فيرغول 1، كان حاسبها 16 مليون 400. اي لي بوكل فيهم 5,1 غرام، مسومة 850. ما على باليش شحال طاحت لي كالكولاتريس وحسبوا البنات لا بغيتو. بيناتهم لي دو طاحت لي واحد الحساب تاع 20 مليون 500. رديت لا غورميت داها عليا، قلت لكم نقص لي، شريتها 1 مليون 10 مليون 100، داها عليا 9 مليون 600، وزدت له لا اللي بقى لي. ورماركيت كو هادو تاني كيجو معاهم بيسكو لو ميم ستيل. هادو شريتهم العام اللي فات واحد 8 موا ولا بلوس. ما شريتهمش عند الميم بيجوتي، شريتهم. وهاد المناقيش الخفاف لي شان خفاف هادو ما يردوش في الندم تلبسوهم، ماشي حاجه تشروها وتحطوها في تلبسوها غير في لي زوكازيون. ديرنييرمون راكم عارفين بلي ما راناش نخرجوا بريسك. انا جو بريفير ديرنييرمون نشري هكا دي زارتيكل نلبسهم شاك جور، نبدل بيناتهم، كان نشري حاجه ثقيله ونخزنها. دونك هذه هي. هاد لي بوكل فيهم واحد 8 غرام، حسبهم لي 8000 داك الوقت اوكازيون. قلت لكم تشرو جديد سوبر لوكس هذا ينقام 1 مليون 100 للغرام. دونك هذه البنات تقسمت معاكم لي تاع القنفود وتاع اللي شريتهم ديرنييرمون. بلا ما نطول عليكم، اللي شرات حاجه تقولنا شحال خلصت للغرام، شحال راه يدير اون برينسيپ. مي تمشيو تبيعوا لاكاس راه 6500 6000 تاع اللوكال، حتى ل 7300 7200 تاع طاليان. طاح على بارابور واحد 8 موا ولا العام اللي فات كان 7500. انا بعت صوالح 7500 للغرام. دونك ما على باليش اسكو غادي يزيد اوتوماتيكمون. يزيد الذهب جامي يهود، يزيد نورمالمون. جديد توجور راه في تاع اللوكال راه 8800 حتى ل 9300، وتاع طاليان راه مليون و100. دونك هذه هي البنات. اللي شرات حاجه جديده تقاسمها معنا وتقولنا لي بري في لا ريجيون تاعها. كاين بليزيور ارتيكل اللي راني كانوا عندي وباغيه نعاود نبيعهم ونبدل، بصح ما على باليش اسكو نبدل في هاد لا بيريود ولا نستنى. ما تحسش يطلع الكاسي. دونك هذه هي لا فيديو تاع اليوم البنات. بلا ما نطول عليكم، تهلاو في رواحكم وخلوا لي دي كومونتير، وحتى نتلاقوا فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم.